أنا جلال مدبولي المسيطر، أكتب وصياتي من هنا من كندا بأن تؤول ثروتي إلى زوجتي الدكتورة سميحة جاهين السويسي. روحي أنتي وسامح وسماح لأمي، خدوا منها الأوراق. في مصر حد الشجر يضربني يا فوقية. في مصر يا لهوي. قلت ولا ما قلتش؟ انت عراف كبير قوي. اسم الله على ابوك اللي كان بيعدي من تحت الطبليه واقف. انا مش حاسه ان ده بيتنا. الله، مش حاسه ايه؟ هو حب جديد. هي مام جو. والله ما هتضيعوا مني. ما تعملهمش على انهم اطفال عشان انا مش نورمال. لا انت راجل وسيد الرجاله، مش هنفوس وبول. الف حمد لله على السلامه. من السبت الى الاربعاء 8:00 مساء على قناه مصر الاولى